ما معنى التقوى وما حقيقتها؟ معنى التقوى يا عبد الله أن تجعل بينك وبين عذاب الله وقاية، أن تجعل بينك وبين غضب الجبار حاجزا، هذا معنى التقوى. وما حقيقتها؟ كيف تتحقق؟ أن تعمل بطاعة الله على نور من الله ترجو ثواب الله، وأن تترك معصية الله على نور من الله تخاف عقاب الله، أن تعمل بطاعة الله، أن تكون من أهل الطاعة لكن بالاتباع، ليس بالابتداع، فليس العمل المبتدع طاعة وإن ظنه أصحابه طاعة. أن تعمل بطاعة الله على نور من الله ترجو ثواب الله فأنت متبع مخلص، وأن تترك معصية الله على نور من الله ليس تشددا منك وليس تحريما للمباح، وإنما لأن الدليل دل على أنه حرام، فتترك معصية الله على نور من الله تخاف عقاب الله.